اللي على الدور لاجهزه الامن هناك. سياده النائب محمد الحجار. انا سياده النائب. انا مسؤول. حضرتك يا فندم منقول على لسانك هنا في وكالات الانباء وفي مصر ان حضرتك طلبت باعدام هذا الشاب في وسط القريه، هل حضرتك قلت كده فعلا؟ هو اللي حصل يعني طبعا في نقل غير دقيق وغير صحيح لما قلته. انا نائب عن هذه المنطقة، عن منطقة او قضاء الشوف اللي بلدة كترماية هي قرية من دائرة الانتخابية. عندما حصلت الجريمة خلينا نفهم نحن ظروف ما حصل. هناك جريمة حصلت بحق عائلة من المؤلفة من رجل مسن بعمر 80 عام وزوجته الى جانب طفلتين، واحدة بعمر 7 سنوات وواحدة بعمر 9 سنوات. العائلة المؤلفة من 4 افراد تم الغاء مع وجود هذه العائلة على يد هذا الرجل الذي ارتكب جريمته. نفس هذا الرجل كان قد ارتكب جريمة اغتصاب بحق فتاة بعمر 13 سنة منذ حوالي الشهر او الشهر ونصف وتوارى عن الامطار. عندما ارادوا دفن الضحايا، اراد اهالي القرية دفن الضحايا، لم يسمح لهم القضاء بذلك بحجة عدم استكمال التحقيق. بقيت جثث الضحايا في المنزل لفترة اكثر تمتدت عدة ساعات، وكل اهالي القرية رأوا بأم العين مباشرة التنكيل الذي لحق بالجد والجدة الذين قتلوا بوحشية فائقة الى جانب الفتاتين الصغيرتين اللتين ذبحتا او ضربتا طائرتا بالسكاكين وتم تصفية دمائهما حسب ما قيل على لسان الآن. والاهالي تمت تصفية دمائهما في حمام المنزل، يعني في جورة الحمام رأوا هؤلاء الضحايا. في هذا الظرف، يعني في هذا الجو المشحون، قيل لي بانه هناك توتر كبير في البلدة، فذهبت الى هذه القرية في محاولة مني لتهدئة الناس، وقلت ما قلته بانه يجب، يعني عندما اذا في حال اراد يمكن للجميع ان يعودوا الى التصريح الذي قلته، قلت بان يجب العمل على خطين. الخط الاول ان نثق بقدرة الدولة وبأجهزة الدولة وبمؤسسات الدولة وبالأجهزة الأمنية حتى يصار إلى الاكتشاف الفاعل واكتشاف ملابسات هذه الجريمة. وقلت كذلك بأن على الأجهزة الأمنية والقضائية أن تسرع في كشف كافة الملابسات وكشف المتورطين ومن وراء هذا المتورط أو هذا القاتل في قاتل الذي ارتكب هذه الجريمة. وقلت بأن سنطالب الدولة بمعاقبة القاتل هنا في ساحة. سيادة النائب، هقرا لحضرتك كلامك بالظبط، هقرا لحضرتك تصريحاتك. اتفضل. حضرتك قلت طلبت بإعدام من تثبت عليه الجريمة في المكان الذي ارتكبت فيه وأخذ الحق بأيديهم واعتماد عدالة الشارع بدلا من القانون. ده الكلام اللي منسوب على LBC اللي حضرتك قلته في قناة LBC. أعوذ بالله. يعني لا يمكن لرجل عاقل أن يقول هكذا كلام، فكيف إذا كان نائب مشروعه الأساسي نائب مثلي أنا وأنت. خلينا يا فندم نسمع على حضرتك التصريح. اتفضل. ورد عليه صح أو غلط يعني. اتفضل. المطلوب بالنسبة لنا أمرين اثنين. الأمر الأول أن يثق أهل كترماية بالدولة ويثقوا بقدرة الدولة على معاقبة المجرمين اللي هم ارتكبوا هذه الجريمة واللي كانوا وراء هذه الجريمة. والمطلوب كذلك من الدولة والأجهزة الأمنية والأجهزة القضائية أن تقوم بواجباتها كاملة، لأنه لن نقبل إلا بمعاقبة المعتدي وسيعاقب هون في ساحة كترماية. بعد مقتل المشتبه به قد تكون سلامة التحقيق. حضرتك قلت يعاقب هنا في الساحة. تماما. يعاقب من يعاقب؟ تعاقب الدولة.
واجهزة الدولة. هذا ما قلته تماما يعني، وهذا ما ذكرته، وهذا يثبت بان ما تقوله عن لساني حسب وكالات الانباء هذا كلام ليس صحيحا. على كل اريد ان اقول الامر الاساسي هنا يعني في مسؤولية مباشرة قلنا بها تتحملها الاجهزة الامنية والقضائية عندما اتت بهذا الرجل الى ساحة القرية، الى المكان الذي لا يبعد سوى يعني حوالي 20 متر عن جبانة البلدة وعن المكان الذي كان من المفترض ان يتم التشييع فيه. يعني كان يعني الجو يعني عندما رأيت منذ قليل عرضتم على التلفزيون، عرضتم الناس يعني الجموع البشرية الموجودة. هذه الجموع البشرية لم تكن موجودة في لحظتها يعني او تجمعت عندما اتوا بالقاتل، لا، هذه الجموع البشرية كانت موجودة بانتظار تشييع الضحايا الأربعة. يعني هذه الجموع البشرية. النائب القرية دي حضرتك النائب بتاعها